اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين وعترته المهديين، واستغفر الله ربي العظيم وأتوب إليه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي عقدة من لساني يفقه قولي. صلى الله على محمد. نتمم الحديث على ما سبق بأن الإنسان عليه أن لا يدفع ولاءه، وإن دفع ولاءه فهو لا إيمان له ولا وطنية له. هذه المسألة تترتب من هذه الآية الكريمة. بسم الله الرحمن الرحيم، من قوله تعالى: وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. سورة الفرقان 54. فهنا يقول: والانتساب إلى الأمم والقبائل يفيد معرفة الأشخاص وتمييزهم بعضا عن بعض، وهو شرط أساسي في الحياة الاجتماعية. فلولا هذا الانتساب الذي هو الوجه المشترك بين الفرد من جهة ووجه الامتياز من جهة أخرى لتعذر معرفة الأشخاص وتمييزهم، وبالنتيجة لم يمكن تشكيل الحياة الاجتماعية القائمة على روابط الأفراد. فالانتساب إلى الأم والقبيلة وغيره من الخصائص أو غيرها من الخصائص والمميزات الطبيعية كالاختلاف في اللون والشكل والحجم تعتبر أساسا في الهوية الشخصية للفرد. إذن الآن بتمييز هذه الأمة، يعني بقيام هذا الفرد أو بتكوين هذا الفرد إلى أساس قيام ثورة، إذن نحتاج لهذا الفرد أساسيات. هذه الأساسيات أن تكون واضحة جدا. هل إن الفرد مستعد لها أم لا؟ إذا كان مستعدا فأن يكون منتميا إلى حضارة، وإن كان مستعدا أن يكون منتميا إلى أمته، وأن يكون مستعدا أن يكون منتميا إلى قبيلة وإلى أمة وإلى قبيلة وإلى مجتمع وإلى جماعات وإلى جماعة وإلى أسرة وإلى فرد. إذن هذا الإنسان أن يكون منتمي لهذه المفردات جميعها ويحمل تلك الهوية الوطنية. فإذا كان هذا الإنسان بهذا الضوء وبهذا الصدد وبهذه الصفات فأن يكون وطنيا أو مواطنا صالحا. فإذا أردنا أن نقيم تلك الثورة الإصلاحية في الأمة أن نستعد بهذا الفرد. لكن إذا كان خلاف هذا المسألة، أنه لا ينتمي للحضارة ولا ينتمي للأمة ولا ينتمي للقرية ولا ينتمي لجماعة ولا ينتمي لمجموعته ولا ينتمي لأسرة ولا ينتمي لنفسه، يعني يصبح في حال نفسه مفترقا لا حيال له غير كلمة ما عندي وطن، شو مسوي للوطن مالتي؟ ما مستفاد من الوطن. وهذه جرثومة من أكثر الأمراض شرا على حماية الوطن وعلى حمل الإيمان. نبي الله سليمان وعلى نبينا الصلاة والسلام الجن ما عرف أنه ميت 100 عام إلا أن الله سبحانه وتعالى بعث تلك الحشرة وهي الأرض التي تأكل الخشب، خلقها وأنزلها وأكلت عصا موسى من الداخل، لم تأكل من الخارج. شوف هنا أنا أريد أوصف هذا الوصف، لم تأكل من الخارج إنما أكلت الخشب من الداخل، يعني نخرته نخرا. طبعا هذا إذا انتخر من الداخل القشرة الخارجية والهيكلية مالتها أصبحت ضعيفة القوام، لم تكن متماسكة. فلذلك أنه ثقل النبي جسمه وثقله ومتكئ على العصا وهو ميت، فبعد العصا من النخرة من الداخل ما تحملت قوام النبي، كسرت وسقط النبي. الآن علم الجن أنه ماذا؟ قد مات سليمان وأنه مات من ميسر، ولو كان الجن يعلم الغيب. والناس اليوم أغلب الناس تذهب إلى هذه القضية، إلى أنه يتبعون الجن والجن عالم وهذا يسخر. وأنا أقول لا، الجن يمتلك الناس وليس الناس، ويتخاصمان عند الله. طيب المسألة وين؟ اليوم عندنا جرثومة كحشرة الأرض، وهذه الجرثومة شو تسوي؟ تأكل الإنسان، تنخره نخرا من الداخل، تنخر الإيمان
وتنخر القوة الإرادية والإيجابية لهذا الفرد، يعني أصبح منخورا من الداخل، لا إيمان له ولا قوامة ولا إرادة له، إذن لا ينتمي لهذا الوضع. وكما قلنا في المحاضرات السابقة أنه أغلب الناس ينتفعون من خيرات بلدهم ويضعون ولاءهم لغير بلده، يعني يأكل من خيرات بلده وهو ولاء لغير بلده. والأوطان لا تموت بالحروب وإنما تموت بخيانة أبنائها. طيب إذن هذا الإنسان إذا كان بهذه الصورة وهذه الجرذومة في داخله، إذن لن نستطيع ننتفع منه بقيام الثورة للإصلاح. فعلينا أولا ماذا؟ أن نصلحه. نستطيع إصلاحه لو ما نستطيع؟ وإلى غدا نتمم الكلام، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.